السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأم شان. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة بأم شان. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأم شان. بداية رمضان مبارك سعيد. نتمنى إن شاء الله هذا الشهر الكريم يدخل علينا بالمغفرة وبالصحة وبالعمل الصالح إن شاء الله، ونتمنى التوفيق لكاع الإخوان والأخوات متتبعين القناة. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا إخواني أخواتي واحد التمرين جديد في ترانسفير تيرميك. غادي نذكروا بخلاله إن شاء الله كيفاش نحسبوا les résistances thermiques وكيفاش نحسبوا la puissance، وغادي تكون لو كا ديال لو ترانسفير دو شالور او ترافير دون كوك دو باتو. دونك غادي ناخذوا واحد ليكزومبل ديال واحد لو باتو، غادي نشوفوا دونك لي ريزيستونس اللي كاينين اون باراليل و لي ريزيستونس اللي كاينين اون سيري ان شاء الله، ونحاولوا نحددوا دونك لا تمبيراتور و لا بويسونس في دو كا كيما غادي نشوفوا ان شاء الله في لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك باش ما نطولش عليكم يا اخواني اخواتي، بقاو معنا ان شاء الله. من بعد الفاصل غادي نقراو لينونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد نشوفوا ان شاء الله عناصر الاجابه. ما تمشيوش بعيد. دونك كنرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. كما قلنا سابقا غادي ان شاء الله نقراو لينونسي ديال ليكزارسيس باش ناخذوا فكره على لي دوني ديال لو بروبليم. Donc la coque d'un bateau en acier est posée sur un plan d'eau à la température T0. Seul le pont est isolé par une épaisseur E de polyuréthane de conductivité thermique non DA. On appellera HI le coefficient d'échange entre la paroi intérieure et l'air, HE le coefficient d'échange entre la paroi extérieure et le milieu ambiant à la température T infinie au-dessus de l'eau. Les surfaces de la partie émergée du pont et la partie émergée sont sensiblement identiques et égales à A. Donc كما كتشوفوا اخوان اخواتي واحد ليكزومبل ديال واحد لا كوك دو باتو. داكور، دونك هاد لا بارتي اللي كنشوفوها هي لا بارتي ديال الماء. دونك عندنا واحد لا بارتي اللي هي مغموره في الماء كنسميوها دونك لا بارتي ايميرجي، وعندنا واحد لا بارتي اللي كتبقى دونك فوق من الماء. داكور، دونك في ليكزارسيس ديالنا عطاونا ليبوتيز ديال ان هاد لي دو بارتي دونك لي دو سورفاس سون ايدونتيك. داكور، دونك لا بارتي اللي عندنا مغموره في الماء ولا بارتي اللي باقيه خارج الماء عندهم نفس دونك لا سورفاس. مزيان، كما قلنا اخوان اخواتي غادي ان شاء الله ندرسوا جوج ديال لي كا في هاد ليكزارسيس. دونك لو كان الاولى غادي ان شاء الله نحاولوا نحددوا فيها لا طومبيراتور انطلاقا من لي دوني دو بروبليم، ولو كا الثانيه غادي نحاولوا ان شاء الله نحسبوا فيها لا بويسونس. Petit a, le bateau n'est pas chauffé. À quelle température doit descendre T infini pour que la valeur de T soit égale à 0 degré Celsius. Donc شنو هي la température ديال T infini, donc T à l'extérieur, donc à l'infini, باش تكون عندنا la température à l'intérieur ديال le bateau égale à 0 degré Celsius. عطاونا hypothèse, la résistance thermique entre l'eau et la coque est supposée négligeable, ainsi que de la paroi en acier. La résistance ما بين la coque donc de bateau ou l'eau supposée négligeable. Donc ما غاديش ناخذ par considération هاد la résistance thermique. وعطاونا كذلك la résistance ديال la paroi en acier. donc هاد la paroi اللي l'épaisseur ديالها كيكون صغير بزاف خديناه حتى هو كذلك négligeable. En application numérique عطاونا la température T0 égale à 2 degrés Celsius, l'épaisseur ديال le pont E égale à 50 mm, le coefficient d'échange donc à l'extérieur égale à 10 donc watts par mètre carré fois Kelvin, le coefficient d'échange à l'intérieur 5 watts par mètre carré fois Kelvin, ou la conductivité thermique égale à 0,04 watts par mètre fois Kelvin. donc هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني عطاونا لو كا ديال لو باتو échauffé. donc في هذا لو كا غادي يكون لو باتو ديالنا échauffé. Quel flux faut-il fournir pour que la température intérieure du bateau atteigne 18 degrés?
غادي نسخنوا لو باتو ديالنا داكوغ. شنو هي لا بويسونس اللي خاصنا نعطيوها؟ دونك لا بويسونس فورني باش لا تمبيراتور تي à l'intérieur de bateau égale à 18 degrés Celsius. Donc en application numérique, عطاونا في هذا لو كا T infini égale à moins 5 degrés Celsius. وعطاونا la surface égale à 24 mètres carrés. Une remarque, on cédera pour chacune des deux questions d'un schéma électrique équivalent. بالنسبة للإخوان اللي شافوا معنا تمارين سابقين في القناة في لو ترانسفير تيرميك، دونك كنا دائما ملي كنحسبوا دونك لي ريزيستونس تيرميك او نقلبوا على لو فلو تيرميك كناخذوا توجور واحد لو شيما الكتريك اللي كتكون ايكيفالون للشيما اللي عندنا في ليكزارسيس ديالنا. دونك هاد الشيما كتحاول تسهل علينا دونك لي زيتاب باش نشوفوا شحال عندنا من ريزيستونس. لي ريزيستونس اللي عندنا واش عندنا اون باراليل ولا اون سيري، لان لو كالكول ديالهم كيكون مختلف. وكذلك كنشوفوا كاع لي ماتيير دونك اللي عندنا باغ اكزومبل لي ريزيستونس اللي عندنا نيجليجابل، بحال في لو كا ديال التمرين ديال اليوم لا ريزيستونس ديال ما بين الماء ولا كوك دو باتو. ان شاء الله اخوان اخواتي بالنسبه للاخوان اللي عندهم ديجا فكره دونك على دونك اون ايدي على كيفاش غادي نحلوا التمرين، من الاحسن انهم يوقفوا لا فيديو، لان تعودنا في القناه اننا دائما كنقراو ليكزارسيس ومن بعد كنمشيو للعناصر ديال الاجابه. ولكن الاخوان اللي شايفين راسهم انهم عندهم فكره دونك على لا ريزوليسيون دونك ديال هذا ليكزارسيس هذا، ما فيها باس انهم يوقفوا لا فيديو دونك يديروا بعد المجهود، يحاولوا يتذكروا لي غولاسيون اللي عرفوهم، لي غولاسيون اللي شافوهم في لي كور ديالهم ولا اللي شافوهم كذلك في القناه، ويحاولوا ان شاء الله يديروا واحد المجهود باش يخرجوا لي سوليسيون ديال هاد لي دو كا ديال ليكزارسيس ديال اليوم. انايا غادي ندوز ان شاء الله اخوان اخواتي مباشره للعناصر ديال الاجابه. الاخوان اللي باغيين يديروا مجهود كما قلنا يوقفوا لا فيديو ومن بعد يشوفوا التصحيح مع شنو غادي نشوفوا اونصومبل ان شاء الله في القناه. والاخوان اللي ما عندهمش شي فكره دونك يتبعوا معنا ان شاء الله لا فيديو ومن بعد غادي ان شاء الله يفهم. غنبداو اخوان اخواتي بلو كا الاولى. دونك لو كا الاولى طلبوا منا اننا نحددوا دونك لا تمبيراتور تي انفيني باش تكون عندنا لا تمبيراتور على الانتيريور دونك دو باتو ايكال 0 دوغري سيلسيوس. اخوانا اخواتي غادي ان شاء الله كما طلبوا منا اننا في ليكزارسيس اننا نديروا واحد لو شيما الكتريك. دونك لو شيما الكتريك ايكيفالون لا كوك دونك دو باتو لو كا ديال ليكزارسيس هي هذه. دونك غادي نشرحها ان شاء الله واحد شويه باش الاخوان كاع يتبعوا معنا ويشوفوا من جبنا كاع هاد لي ريزيستونس وكيفاش رسمناهم. غادي ننطلقوا ان شاء الله بلا تمبيراتور دونك تي زيرو كما كنشوفوا هنا هي لا تمبيراتور ديال الماء. دونك عندنا كما قلنا اخوانا اخواتي جوج ديال لي بارتي، عندنا واحد لا بارتي اللي هي داكوغ اللي داخله في الماء وعندنا واحد لا بارتي اللي خارجه من الماء. دونك الا انطلقنا من لا تمبيراتور تي زيرو دونك تي زيرو غادي يكون عندي واحد ريزيستونس تيرميك لان هنايا عندي واحد لا كونفيكسيون ما بين لا كوك دو باتو و ليغ اللي عندي على الانتيريور. متفقين؟ كنهضروا غير على لا بارتي اللي داخله في الماء. اذا عندي ريزيستونس غادي نبدا بلا تمبيراتور تي زيرو، عندي ريزيستونس بار كونفيكسيون باش نوصل لا تمبيراتور تي. متفقين؟ هاد لا بارتي الاولى تمبيراتور ريزيستونس غادي نوصل لا تمبيراتور دونك تي زيرو ريزيستونس بار كونفيكسيون تمبيراتور. دونك هذا هو لا ريزيستونس الاول اللي رسمته. دونك تمبيراتور تي زيرو ديال الماء قلنا عندي غير لا كونفيكسيون يعني لا ريزيستونس بار كونفيكسيون ونوصل لا تمبيراتور تي. مزيان. ليطاب الثانيه هو اننا غادي ناخذوا بار كونسيديراسيون لا سيرفاس اللي خارج من الماء. دونك لا سيرفاس اللي خارج من الماء الا انطلقنا من تي من لا تمبيراتور تي شنو غادي يكون عندي اخواني اخواتي؟ غادي يكون عندي واحد زوج ديال لي ريزيستونس لان عندي هنايا اول حاجه لا كونفيكسيون داكوغ دونك لا كونفيكسيون à l'intérieur ou la convection à l'extérieur. متفقين؟ يعني عندي زوج ديال لي ريزيستونس اون سيري دونك ريزيستونس par convection à l'intérieur اون سيري مع ريزيستونس par convection à l'extérieur. داكشي علاش انطلقت من لا تمبيراتور تي ورسمت زوج ديال لي ريزيستونس دونك ريزيستونس par convection à l'intérieur و ريزيستونس par convection à l'extérieur. دونك زوج ديال لي ريزيستونس. كذلك غادي نكمل الطريق ديالي غادي نتلاقى ثلاثه ديال لي ريزيستونس. شنو هما هاد لي ريزيستونس بثلاثه؟ دونك عندي كذلك كونفيكسيون à l'intérieur ما بين لا سيرفاس دو بون و l'intérieur ديال لا كوك. عندي
résistance par conduction, لأن هنايا عندي واحد l'épaisseur E, donc غادي يكون عندي par conduction à travers donc le pont, وعندي كذلك transfert par convection à l'extérieur. Donc إلا حاولنا نلخصوا هاد لي زيتاب اللي عندنا اخواني اخواتي، غادي نبدا من الاول. دونك تي زيرو هي لا تمبيراتور ديال الماء، قلنا لا ريزيستونس ديال الماء في ليبوتيز طلبوا منا اننا ما ناخذوش بار كونسيديراسيون، يعني نيغليجابل. داكشي علاش غادي يكون عندي غير ريزيستونس بار كونفيكسيون، داكوغ. من بعد غنوصل لا تمبيراتور تي، غادي نتلاقى ريزيستونس بار كونفيكسيون à l'intérieur en série مع ريزيستونس بار كونفيكسيون à l'extérieur en parallèle. Donc هاد لي دو ريزيستونس غادي يكونوا en parallèle مع واحد لا ريزيستونس par convection plus résistance par conduction plus résistance par convection à l'extérieur. متفقين؟ ومن بعد غادي نوصلوا ل T infini اللي هي غتكون T la température donc extérieure à l'infini. داكشي علاش قلنا اخواني اخواتي لو شيما ايكيفالون دونك ديال لو بروبليم ديالنا غتكون هي هذه. دونك ثلاثه ديال لي ريزيستونس اون سيري غادي يكونوا اون باراليل مع زوج ديال لي ريزيستونس اون سيري، متفقين؟ وهنايا غادي يكون عندي واحد لا ريزيستونس قبل دونك ما بين تي زيرو و تي. دونك ا بارتير دو شيما اون تروف غادي نديرو لا كونتينيتي دونك دو فلو كيما شفنا سابقا في التمارين السابقين. غادي يكون عندي باش نحسب لو فلو ما بين تي زيرو و تي، دونك لو فلو ايكال تي زيرو موان تي ديفيزي على la résistance. Par définition, le flux thermique égale à la différence donc de température divisée à la somme des résistances. Entre T0 et T, on a la résistance, donc on a le flux T0 moins T divisé par 1 sur HI fois A. Donc on a le flux mabin T0 et T. Entre T et T infini, on a ثلاثة ديال لي ريزيستونس اون سيري اون باراليل مع زوج ديال لي ريزيستونس. دونك هنايا لو كالكول ملي كيكون عندي دي ريزيستونس اون باراليل دونك كيكون لو كالكول ديفيرون. داكشي علاش قلنا اخواني اخواتي اونتر تي موان تي انفيني، دونك ما بين تي و تي انفيني عندي واحد لا ريزيستونس تيرميك. كي غادي ندير نحسب لا ريزيستونس تيرميك غادي نحسبو انطلاقا من لا غولاسيون ديال لا ريزيستونس تيرميك en parallèle. ملي كيكون عندنا دي ريزيستونس تيرميك en parallèle لو كالكول كيكون بهاد الطريقه 1 sur R دونك واحد على لا ريزيستونس تيرميك ايكالا 1 sur 1 sur HI fois A plus 1 sur HE fois A. دونك هذا ريزيستونس الاول دونك لي دو ريزيستونس اللي راهم اون سيري بلس زائد 1 sur la somme ديال لي 3 ريزيستونس اللي باقيين لي. داكوغ 1 sur R اللي عندي في هاد الطرف هذا كتساوي لنا 1 sur la somme ديال لي دو ريزيستونس اللي عندي هنا اون سيري بلس 1 sur la somme ديال لي ريزيستونس اللي عندي هنايا اون سيري. مزيان كي لا ديفلوبيت ان بتي بو دونك لو كالكول غادي نحاول نعمل بلا سيرفاس ا دونك نطلعو الفوق، متفقين؟ غادي يبقى لي ا مضروب في هاد دونك لا كونتيتي لانني عندي عامل مشترك هو لا سيرفاس ا، دونك نقدر نعمل به ونطلعو الفوق باش تصبح لي لا غولاسيون ديال 1 sur R بهاد الطريقه هادي. au final donc الى كملت لو كالكول ديالي زدت ديفلوبيت ان بتي بو دونك لو كالكول لان لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نخرجوا لا تمبيراتور دونك انفيني، متفقين؟ عندي اتش اي اتش او نوندا او كاع هادو دي دوني ديال لو بروبليم. غادي نكمل لو كالكول ديالي نعوض هاد 1 sur R في لا غولاسيون اللي جبرناها هنايا ونتلاقى ان تي انفيني ايكال T moins R fois T0 moins T divisé par 1 sur HI fois A. مزيان. إلا لاحظتوا إخواني أخواتي عندنا لا سيرفاس هنايا الفوق ولا سيرفاس لتحت، دونك نقدر نسامبليفي به ومن بعد غادي تكون عندي تي انفيني إيكال سات كونتيتي وهاد لي بارامتر اللي عندي في هاد لا غولاسيون هادي كلهم عندي دي دوني دو بروبليم كنعرفهم. غادي ندير من بعد اون ابليكاسيون نيميريك. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان تي انفيني ايكال تي هي 0 دوغري، تي 0 هي 2 دوغري سلسيوس. عطاونا le coefficient d'échange par convection à l'intérieur égale à 5, le coefficient d'échange par convection à l'extérieur عطاونا égale à 10, l'épaisseur égale à 50 mm donc غنحولوا للمتر غادي نضربوه في 10 à la puissance moins 3 و la conductivité thermique عطاونا هي 0.04.
دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان لا تمبيراتور تي انفيني ايكال ا موان 2.5 دوغري سيلسيوس. دونك هذه هي لا تمبيراتور اخواني اخواتي تي انفيني اللي طلبوا منا باش يكون عندنا لا تمبيراتور à l'intérieur donc de la coque donc de bateau égale à 0 degré Celsius. حتى لهنا كانت هذه الفقره الاولى ديال ليكزارسيس ديالنا. غادي ان شاء الله في لا فيديو الثانيه اخواني اخواتي غادي نكملوا على ليكزارسيس ديالنا باش نشوفوا كيفاش نحسبوا لا بويسونس فورني باش تكون عندنا لا تمبيراتور à l'intérieur de bateau égale à 18 degré Celsius. دونك ما تمشوش بعيد اخواني اخواتي، نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الثاني.